عمرك دخلت مكان وحسيت إنك مش عارف تتصرف ومش فاهم الناس بتتعامل إزاي؟ أو لقيت واحد تاني يدخل نفس المكان وكل الناس اتشدت له وبقوا عايزين يقعدوا معاه ويتكلموا معاه؟ هو ده الفرق بين شخص عادي وشخص عنده ذكاء اجتماعي. النهاردة معانا كتاب مهم جدا للكاتب باتريك كينج اسمه فن الذكاء الاجتماعي. كتاب هيعلمنا إزاي نفهم الناس وإزاي نخلي تعاملاتنا اليومية أسهل وأنجح، سواء في الشغل أو مع الأصحاب أو حتى في البيت. باتريك كينج مش مجرد كاتب، ده في الأساس مدرب في مهارات التواصل والعلاقات الاجتماعية. يعني شغله كله إنه يساعد الناس يطوروا طريقتهم في الكلام والتعامل مع الآخرين. الكتاب بتاعه فن الذكاء الاجتماعي بيجمع خبرته كلها في صورة خطوات عملية انت تقدر تطبقها من أول ما تسمعها. الكتاب بيركز على نقطة بسيطة: الذكاء الاجتماعي مش موهبة بتتولد بيها، دي مهارة ممكن تتعلمها وتطورها مع الوقت. وده معناه إن أي حد فينا يقدر يبقى محبوب ومؤثر وسط الناس لو عرف يستخدم الأدوات الصح. ليه مهم نتعلم الذكاء الاجتماعي؟ بص يا سيدي، حياتنا كلها مبنية على العلاقات. ممكن تبقى شاطر جدا في شغلك، بس لو مش عارف تتواصل مع زمايلك أو مديرك عمرك ما هتترقى. ممكن تبقى قلبك أبيض، بس لو مش عارف تعبر عن نفسك الناس مش هتحس بيك. وممكن كمان تضيع فرص كبيرة جدا في حياتك لمجرد إنك مش عارف تمسك الكلام أو تتصرف في الموقف الصح. الذكاء الاجتماعي هو المفتاح، يخليك تعرف إيه تقول، إمتى تقول، وتقولها إزاي. ومن غيره هتحس دايما إنك متأخر خطوة ورا الناس. أول مهارة: إزاي تفهم الناس وتقرأ مشاعرهم. بص يا سيدي، أول خطوة في الذكاء الاجتماعي إنك تبقى عارف تقرأ الناس. يعني إيه؟ يعني تقدر تلاحظ مشاعرهم، تفهم هما مبسوطين ولا متضايقين، مهتمين ولا زهقانين. اللي عنده الذكاء ده بيعرف يتصرف بسرعة ويدخل قلب اللي قدامه. باتريك كينج بيقول إن أغلب اللي بيخلينا نفهم الناس مش الكلام نفسه، لأ، ده لغة الجسد ونبرة الصوت وتعبيرات الوش. مثال: لو حد بيقولك أنا كويس وهو مش رافع عينه فيك وصوته واطي، غالبا هو مش كويس خالص. في الشغل مثلا ممكن مديرك يقولك تمام، كمل في المشروع، بس نبرته ناشفة. ساعتها لازم تاخد بالك إنه وراه عدم رضا. في مصر مثلا، تخيل راكب تاكسي والسواق قاعد يتنهد طول الطريق، حتى لو ما تكلمش انت فاهم انه متضايق. او قاعد مع صاحبك على القهوة ولقيته ماسك الموبايل ومش مركز معاك، تعرف على طول ان دماغه مش معاك. المفتاح هنا إنك تلاحظ التفاصيل الصغيرة: حركة إيد، قعدة جسم، شكل العين. الحاجات دي ساعات بتقول أكتر من 1000 كلمة. سر الاستماع الفعال: تاني خطوة في الذكاء الاجتماعي إنك تكون مستمع كويس. معظم الناس فاكرة إن التواصل يعني تتكلم كويس، بس الحقيقة إن أهم حاجة إنك تعرف تسمع. الكاتب بيأكد إن الناس بتحب اللي بيسمع لهم أكتر من اللي بيتكلم كتير. ليه؟ لأن كل واحد فينا بيحب يحس إنه مهم وإن كلامه مسموع. مثال حياتي: لو واحد صاحبك قاعد يحكي لك إنه متضايق من الشغل، وإنت طول الوقت تقاطعه وتقول له ما هو أنا كمان، طب اسمعني الأول، هو كده هيحس إنك مش مهتم وإنك عايز بس تحكي حكايتك. لكن لو سكت وخليته يفضفض، تبص تلاقيه بيرتاح ويقرب منك أكتر. في مصر الموضوع ده واضح جدا. يعني لو بنت بتحكي لك إنها اتخانقت مع صاحبتها، مجرد إنك تسمعها وتقول معاكي حق، كده كسبت قلبها حتى لو ما قدمتش حلول. حضورك الاجتماعي: إزاي تخلي الناس ترتاح لك؟ باتريك كينج بيقول اللي بيخلي شخص محبوب أكتر من غيره مش شكله ولا فلوسه، لأ، ده الحضور الاجتماعي. الحضور ده معناه إنك تبقى شخص بيخلي اللي حواليه يحسوا بالراحة. إزاي؟ ابتسامة بسيطة وإنت بتسلم، إنك تفتكر اسم الشخص وتناديه بيه، إنك تبص في عينه باهتمام وهو بيتكلم. كل الحاجات دي بتخلي الناس تحس إنك فعلا شايفهم ومقدرهم. مثال مصري: تخيل داخل عزا، في اللحظة دي محدش مهتم انت لابس ايه او انت مين. اللي يفرق هو انك تقول كلمة تعزية من قلبك
وتقف جنب أهل المتوفي. ده اسمه حضور إنساني. وبرضه في الأفراح ممكن تبقى مش أغنى واحد في القاعة، لكن لو دخلت بابتسامة وباركت من قلبك الكل هيفتكرك بالخير. التعامل مع الناس الصعبة والسلبيين. واحدة من أهم اختبارات الذكاء الاجتماعي هي إزاي تتعامل مع الناس اللي دمهم تقيل أو الناس اللي دايما شايفين الدنيا سودة. باتريك كينج بيقول مش كل الناس هتكون لطيفة، لكن أنت تقدر تختار رد فعلك. القاعدة الذهبية: ما تدخلش في صدام مباشر إلا لو مضطر. مثال عملي: لو زميلك في الشغل دايما بينتقد كل حاجة بتعملها، مش لازم ترد بعصبية. ممكن ببساطة تقول تمام أنا هاخد كلامك في الاعتبار وكمل شغلك. ده بيقطع عليه الطريق من غير ما تدخل في خناقة. وفي مصر كلنا قابلنا النوع اللي يحب يحبطك. تقول ناوي أبدأ مشروع صغير، يرد يا عم البلد واقفة، هتفشل. الحل هنا مش إنك تثبت له عكس كلامه في ساعتها، لأ، الحل إنك تقلل مناخ الاحتكاك معاه وما تخليش كلامه يعطلك. الفكرة إنك تعلم تفصل مشاعرك عن تصرفات الناس. الناس السلبية موجودة في كل مكان، لكن أنت اللي تحدد قد إيه هتسمح لهم يأثروا عليك. إزاي تكسب ثقة أي حد بسرعة؟ الثقة هي العمود الفقري لأي علاقة. من غيرها مفيش شغل ناجح، ولا صداقة، ولا حتى حب. باتريك كينج بيديك خطوات بسيطة تخليك تكسب ثقة أي حد. 1. الصدق. ما تحاولش تبان غير حقيقتك، الناس بتشم الكذب بسرعة. 2. الاتساق، يعني تبقى تصرفاتك ثابتة، ما تبقاش حنين يوم وناشف يوم. 3. الاهتمام الحقيقي. اسأل الناس عن نفسهم واسمع الرد بتركيز. مثال مصري: لو بتتعامل مع بياع في السوق تلاقيه فاكر اسمك أو بيقول لك عامل إيه يا باشا من الأسبوع اللي فات. بمجرد ما يبان إنه فاكر تفاصيل عنك أنت بتثق فيه أكتر، حتى لو عنده غيره 20 بياع. وبرضه في الشغل، لو مديرك وعدك بحاجة ونفذها بالظبط زي ما قال، أنت كده هتثق فيه وتدي أفضل ما عندك. لكن لو كل شوية يقول كلام وما يعملوش، الثقة هتتبخر. لغة الجسد، الرسائل اللي من غير كلام. الذكاء الاجتماعي مش بس في الكلام، لكن في لغة الجسد اللي بتوصل للناس إحساسك الحقيقي. باتريك كينج بيقول 70% من التواصل بين البشر بيعتمد على لغة الجسد مش الكلمات. بعض الحركات اللي بتدي انطباع إيجابي: تبص في عين اللي قدامك من غير ما تبالغ، تقف أو تقعد بشكل مستقيم، ده بيدي ثقة. حركة إيدك تكون مفتوحة مش متكتف أو قافل على نفسك. مثال مصري: لو داخل تقدم على وظيفة ممكن تقول كل الكلام الصح، بس لو قاعد منكس راسك وصوتك واطي هم هيحسوا إنك مش واثق. وعلى العكس، لو قاعد بالشياكة وبتبص بعينك باهتمام حتى لو إجابتك بسيطة هتديهم انطباع إنك شخص يعتمد عليه. وده السبب إن في الأول مقابلة دايما الناس تقولك الانطباع الأول هو اللي بيعيش. الذكاء الاجتماعي في الشغل. الذكاء الاجتماعي مش رفاهية، ده أداة نجاح أساسية خصوصا في الشغل. باتريك كينج بيأكد إن الشخص اللي بيعرف يتعامل مع الناس غالبا بيتقدم أسرع من الشخص اللي بيعتمد على شغله بس. إزاي تطبق الذكاء الاجتماعي في بيئة العمل؟ اعرف إزاي تتكلم مع مديرك بالطريقة اللي يحبها. خليك شخص الكل يقدر يعتمد عليه. وزع طاقة إيجابية وسط زمايلك بدل النكد. مثال: تخيل 2 موظفين عند مدير صعب. الأول بيرد عليه بخشونة كل مرة، النتيجة مشاكل وخناقات. التاني بيسمعه وبيفهم هو عايز إيه ويعرف إزاي يخفف التوتر بكلمة حلوة. مين اللي هياخد الترقية أسرع؟ أكيد التاني، لأنه فاهم يعني إيه ذكاء اجتماعي. الذكاء الاجتماعي في العلاقات الشخصية. العلاقات مش بتتبني بالكلام الحلو بس، لكن بالذكاء في التعامل. الكاتب بيقول إن كل علاقة سواء صداقة أو حب محتاجة إنك تسمع أكتر ما تتكلم، إنك تحترم الاختلاف، وإنك تبين اهتمامك بأبسط التفاصيل. مثال من حياتنا: واحد بيكلم خطيبته كل يوم بس بيتعامل باستهتار. عاملة ايه؟ ماشي ماشي سلام. وواحد تاني بيكلمها أقل لكن كل مرة بيسألها عن تفاصيل يومها وبيشاركها مشاعره. مين الأقرب لقلبها؟ التاني طبعا،
لأنه فاهم يعني إيه ذكاء اجتماعي. خلاصة الكتاب: باتريك كينج في كتاب فن الذكاء الاجتماعي عايز يقول لنا إن النجاح في الحياة مش بس بالشهادات ولا الفلوس. النجاح الحقيقي هو إنك تعرف تتعامل مع الناس صح، إنك تفهمهم، تسمع لهم، تبقى حاضر معاهم، وتكسب ثقتهم. ولو اتعلمت ده، أي مكان تدخله هتبقى نجم فيه. لحد هنا يا أبطال خلصنا رحلتنا مع كتاب فن الذكاء الاجتماعي. لو عجبك الفيديو شاركه مع أصحابك، لأنه ممكن يكون سبب إن حد يغير طريقته في التعامل مع الناس ويعيش حياة أسهل وأنجح. ما تنساش تعمل لايك، تشترك في القناة، وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد من سلسلة الكتاب في كبسولة. واكتب لي في التعليقات، إيه أكتر موقف في حياتك حسيت فيه إنك محتاج ذكاء اجتماعي؟ يمكن تجربتك تفيد حد غيرك. والسلام ختام.